السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم يا أبطال؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ورجعنا لكم في جزء جديد في حلقة جديدة لمصطلحات البكالوريا إنجليزية وفرنسية لجميع الشعب. قبل بداية الفيديو يا أبطال نتمنى أنكم تترحموا على الوالد وتدعون له بالمغفرة، وأن يجعل الله قبره روضة من رياض الجنة هو وجميع موتى المسلمين. وابقوا معي إلى نهاية الفيديو لأني عندي لكم مفاجأة. خلينا نديروها مفاجأة فقط. عندي لكم مفاجأة في نهاية الفيديو، نتمنى أنكم تقعدوا إلى الأخير باش تتفرجوها، وما تزربش تروح للآخر باش تفرجها، دوك نحطها في الوسط باش ما تنجمش تلقاها. وخلينا نبداو على بركة الله. نبداو بالمصطلحات تاع الشعب الأدبية بخصوص الإنجليزية. فإنجليش بالنسبة literary streams، يعني الشعب الأدبية، رانا في الوحدة الأولى اللي هي وشيه civilizations. صح. عندي الكلمة الأولى اللي هي immortal معناتها خالد. نقولوا someone is immortal معناته خالد، وما كان حتى إنسان خالد. immortality هي الخلود، الاسم تاعها. فimmortal هي صفة، الاسم نتاعها هو immortality هي الخلود. to share اللي هي يوزع ولا ينشر، اللي جات منها share it لابليكاسيون، ماهيش شريط، ما نعرف منين جبتوها هذه. التاريخ بالانجليزيه نقولوا له history، وحاجه تاريخيه نقولوا عليها historical. نقولوا مثلا that war، تلك الحرب، was historical كانت تاريخيه. to transport يعني ينقل، عمليه النقل. اذا كيفاش نسميوها ولا كيفاش نقولوا الاسم نتاعها؟ هي transportation هي عمليه النقل. commerce ولا commerce كما يسميها البعض هي تجارة. commerce تجارة. to find يجد. و to found يؤسس ولا ينشئ ولا يبدأ، واضح. و found هذا الجزء وحده هو الباست سيمبل تاع find، فنقولوا find درك to find، في الباست نقولوا found. وكاين كلمة أخرى to found اللي هي أسس، يؤسس، ينشئ، يبدأ، اللي جات منها الاسم. ما درتاش هنا foundation مؤسسة، ولا درنا wheel هي العجلة. هذه مصطلحات مهمة جدا اللي راح نشوفوها من بعد. the wheel هو واحد من الإنجازات تاع الحضارات اللي راح نقراوهم مع بعضنا. فاحنا زدنا مصطلح هو هذا رقم 11. ما الفين نديروا 10 مصطلحات، اليوم هنا درنا 11 مصطلح. احنا نمشي وحده. كاين فيكم لي كومونتي ويقولوا لي الشيخ دير لنا 20، دير لنا 25. راكم ما تقدروش الاولاد. كون لقيتكم تقدروني ندير. اتخيلوا معايا واحد راح يبدا لي فيديو مثلا في سبتمبر، يلقى باللي فاتوه مثلا 8 فيديوهات ولا 6، كل واحد فيه 25 500، يفشل. واضح. نبدا وحده. انت ولا انت اللي راك تقول لي دير 25، 3 فيديوهات 4 ما تنجمش تكمل، تلقى عندك الضغط، عندك لاشارج، ما تقدرش تكمل. وبالنسبه للابطال المخاخ اللي يقول لك كمل لنا البروغرام قبل ما ندخلوا، كون جات تصلح كيما هكاك ربي يبارك، نعودوا نقريو في الصيف فرات، ما كان لا نقريو من بدايه العام الى نهايه العام. واضح. فما تتسرعوش، نمشي وحده وان شاء الله ربي يوفقكم كامل. صح. نروحوا للمصطلحات الخاصه بالشعب العلميه، كذلك الوحده الاولى تاعهم. عندي destination هي الوجهه، كيما الفيلم تاع Final Destination اذا كنت فرجتوه، الوجهه الاخيره. the proceeds المداخيل، كي يكون شركه نحكيو على المداخيل تاع شركه، ولا نقولوا proceeds. شفنا المره الماضيه legal اللي هو شرعي، دونك legally بشكل شرعي. واضح. مثلا I bought that car legally، اشتريت تلك السياره بشكل شرعي. benefits هي الفوائد. كيفاش نقولوا على شيء باللي مفيد؟ beneficial. this course is beneficial، هذا الدرس مهم ولا مفيد عفوا. value هي القيمة. all of you have value، كل واحد فيكم، كلكم لديه قيمة. and value is something valuable، والقيمة هي شيء قيم. common مألوف، حاجة مألوف ولا معتادين عليه. واضح. مثلا تلاقى واحد تقول له انت وجهك كاني شايفه من قبل، واش تقول له؟ your face is common، وجهك كاني مألوف هكا، ماهوش بعيد عليا. owner
owner معناته مالك. I am the owner of this house. أنا مالك هذا المنزل. Ownership هي الملكية. When I bought this house, we made an ownership agreement. عندما اشتريت هذا المنزل قمنا بعقد ملكية ولا اتفاقية. Related to له علاقة ب. These words ولا terms are related to ethics in business. هذه الكلمات ولا المصطلحات لها علاقة بوحدة الethics in business. صح. نروحوا للفرنسية وراني مدير لكم كلمة باش نسقسيكم في نهاية الفيديو. كنت تلاحظ الأولاد، تلاحظ هنا أني كتبت لكم بالخط المألوف اللي تلقاوه في الفرنسية، وهنا كتبت لكم بالحروف بعد على بعضهم. هنا حروف بعد على بعضهم وهنا حروف لاصقين على بعضهم. هذه الكتابة عادة تلقاوها في الإنجليزية، وهذه الكتابة تلقاوها عادة في الفرنسية. كومونتيو لي لتحت شكون اللي خير، الكتابة هذه ولا هذه، باش نشوفوا كل واحد ورايو. عندي الكلمة الأولى فاروشمون. فاروشمون معناته بعنف. هذه المصطلحات تعود إلى لو تكست ديستوار ولا لي تكست ديستوار ولا لو تكست هيستوريك اللي هو الوحدة الأولى لجميع الشعب. فاروشمون هي كلمة مستواها راقي نوعا ما، وجات العام اللي فات ثاني في البكالوريا بعنف. لا كيلكو شوز فاروش عنيفة. لاغمومون التسلح. لاغمومون التسلح. دونك لاغمومون كان لازم باش يحاربوا الجيش الجزائري يحارب الفرنسي والعكس. لي باراشوتيست هما المظليون ولا المظليين اللي يصوتيو بالمظلات. رونفيرسمون هو الانقلاب. رونفيرسمون كيما مثلا الباك 2017 تاع لي شونتيفيك، لو رونفيرسمون اللي داروا فيدال كاسترو على باتيستا. باتيستا ماشي تاع دبليو دبليو اي، الرئيس تاع كوبا. كاشي لاكسيون دو كاشي يخفي، و لاكسيون دو سو كاشي يختفي ولا يتخفى. ديفيزي يقسم. Donc l'Algérie à l'époque a été divisée en 6 ولايات. 6 ولايات. تقسيم الولايات تاع الولايات 6. L'autodétermination c'est تقرير المصير. Détermination هو التصميم، بصح l'autodétermination هي تقرير المصير. Conduire يقود، صح يقود، ونجمو نستخدموه قاد هذا الشيء إلى كذا وكذا وكذا. واضح. Donc مثلا l'autodétermination des Algériens a conduit مثلا لا ليبراسيون دالجيري ولا تقرير المصير تاع الجزائريين ولا لا ديتيرميناسيون تاع لي زالجيريان، التصميم تاع الجزائريين قاد الى الاستقلال. اون فافور لصالحي. اون فافور دو مثلا تقول فلاني اون فافور دو فلان، فلان او مع فلان ولا لصالح فلان، ولا مثلا هذه العفسه اي اون فافور دو فلان. المهم راكم فهمتوها صح. تخير خانه. تخير خانه واني درتها بالازرق. واش تكتبوا لي في لي كومونتير؟ حابكم تعطيوا لي الاسم. واضح. حابكم تعطيوا لي الاسم. علاش؟ لانه ماناش راح نديروا التوقعات تاع الباك 2022 من درك، لكن ما دريناش، ممكن يجيكم في الباك يحكي لكم على شخصيه تاريخيه، وممكن يحكي لكم على الحركه ولا القوميه الذين قاموا بخيانه الجزائر. واضح. فتخير فتشوا لي على الاسم نتاعها وديروه لي في لي كومونتير. والكلمة الأخيرة لي زيليكسيون اللي هي الانتخابات. أستاذ وش هي الكادو اللي قلت لنا عليه؟ صح. شوفوا الأولاد، نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا. هذه الجمعة بإذن الله، هذه الجمعة على 9 في صفحتي على الانستغرام، أنا نخلي لكم في لي كومونتير رابط الصفحة نتاعي بإذن ربي. إذا سهل فيها ربي وما كانش عندنا مشاغل ولا، راح ندير لايف مع الثانية على مستوى الوطن. درنا لايف مع الأولى على مستوى الوطن آية شعيب، وراح نديروا لايف مع الثانية على مستوى الوطن، حتى هي تلميذتي وقرأت من عندي، ممكن تنصحكم بشرى ببون. نديروه في الانستغرام ونهزو نحطوه في اليوتيوب كما درنا. علاش حبكم تروحوا للانستغرام؟ باش تبوزيو لي كيستيون تاعكم ديريكتومون. هذه هي المفاجأة اللي حبيت نقولها لكم. نتمنى انكم تستفادوا ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا. خليوا لي لي كومونتير تاعكم، ما تنساوش وصيتكم على زوج حوايج. الحاجة الأولى تقولوا لي شكون الخط اللي خير، هذا ولا هذا. الحاجة الثانية تعطيوني الاسم تاع تخير في لي كومونتير. هذه هي أبطال. في نهاية الفيديو ما تنسوش أنكم تترحموا على الوالد وتدعون له بالمغفرة، وأن يجعل الله قبره روضة من رياض الجنة هو وجميع موتى المسلمين. نتمنى كذلك يا أبطال أنكم تدعون للمرضى بهذا المرض وهذا الوباء الخبيث أن يشفيهم الله عز وجل، ونؤازر إخوتنا في تيزي وزو
وبجاية الله أعلم في هذه الأحيان بهذه الحرائق احنا فتنا عليها في ولاية خنشلة وعلى بالنا وش هو الشعور تاعهم. فقلوبنا معكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.